أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يرحل منها بعد قضاء فترة معينة، ولكن السعداء هم الذين يتركون وراءهم ذكريات حسنة ويكونون ممن ينفعون الناس ويقدمون نموذجا عمليا لتقديم الدين على الدنيا، ويسعون جاهدين في حياتهم للعمل بأحكام الله ورسوله، ويحاولون أداء حق بيعة المسيح الموعود عليه السلام، وهم مخلصون للخلافة الأحمدية إخلاصا كاملا، ويسعون بكل ما في وسعهم لأداء حقوق العباد، ويبذلون قصارى جهودهم كل حين وآن لنيل رضا الله تعالى، فتصدر من لسان كل شخص كلمات المدح والثناء في حقهم، وبذلك تصبح الجنة واجبة لهم بحسب قول رسول الله صلى الله عليه وسلم. الآن أريد أن أتناول ذكر شخصية من هذا النوع حاولت أن تقضي حياتها تحت رضا الله تعالى. إنها المرحومة أمة القدوس بنت الدكتور مير محمد إسماعيل رضي الله عنه، وزوجة المرحوم مرزا وسيم أحمد، وكنة سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه. كانت تسكن في قاديان، ولكنها جاءت قبل مدة إلى ربوة لزيارة بناتها، وقد توفيت في ربوة عن عمر يناهز 96 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت مشتركة في نظام الوصية بقدر التسع من دخلها وأملاكها بفضل الله تعالى، فسوف أتناول بعضا من وقائع حياتها. لقد عقد الخليفة الثاني رضي الله عنه قران المرحوم مرزا وسيم أحمد بمناسبة الجلسة السنوية عام 1951، وقال: نظرا إلى بعض الظروف أريد أن أعلن عقد قرانين قبل الجلسة الافتتاحية. وكان قران المرحومة ضمنهما. وقال رضي الله عنه أيضا: سوف أعلن الآن عقد قرانين فقط، ولكني لو كنت أعلنت هذا الأمر من قبل لوصلت طلبات كثيرة بهذا الشأن، وشرعت في إعلانها كلها لأخذ ذلك وقتا طويلا بما فيه وقت الخطاب أيضا. على أي حال، عقد المصلح الموعود رضي الله عنه قرانين فقط قبل بدء الجلسة. كان ابن عم المرحومة والسيد داود أحمد وكيلا عنها.
وقال أيضا سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في أثناء إعلان النكاح: إنني أزوج بناتي مع واقفي الحياة عادة، علما أن قران السيدة أمة النصير كان قد عقد مع بير معين الدين. عندما حان زواج المرحومة اشترك المصلح الموعود رضي الله عنه في حفل الزفاف من قبل أهل العروس بناء على التماس زوجة الدكتور مير محمد إسماعيل، بدلا من أن يشترك في موكب زواج ابنه. لقد رزق الله المرحومة 3 بنات وابنا. إحدى بناتها هي السيدة أمة العليم، وتخدم رئيسة للجنة إماء الله في باكستان، وهي زوجة السيد نواب منصور أحمد خان، الوكيل الأعلى لمؤسسة التحريك الجديد. وبنتها الأخرى السيدة أمة الكريم متزوجة من السيد كابتن عبد الماجد، والبنت الثالثة السيدة أمة الرؤوف متزوجة من السيد إبراهيم منيب، وابنها السيد ميرزا كليم أحمد يسكن في أمريكا. كان ميرزا وسيم أحمد موجودا في ربوة بعد بضعة أيام من الزواج، وكان يجهز الأوراق لاصطحاب زوجته إلى قاديان. كانت العلاقات بين الهند وباكستان في تلك الأيام متوترة بعض الشيء، كما يحدث بين حين وآخر. فقال له سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه: سوف تتهيأ الأوراق إذا شاءت الظروف، ولكن عليك أن تسافر إلى قاديان فورا تاركا زوجتك هنا، لأن وجود فرد من أفراد عائلة المسيح الموعود في قاديان ضروري، فعليك أن تحجز تذكرة الطائرة فورا، وإن لم تتوفر التذكرة فلتسافر ولو برحلة مستأجرة، لأنه لو لم يكن في قاديان فرد من أفراد عائلة المسيح الموعود عليه السلام لتقديم التضحية، فأنى للناس الآخرين أن يقدموها. فسافر ميرزا وسيم أحمد فورا تاركا زوجته وراءه. فمن ناحية كانت هذه تضحية من قبل ميرزا وسيم أحمد، ومن ناحية أخرى تضحية من زوجته السيدة أمة القدوس، إذ لم يكن معلوما متى تتجهز الأوراق في ظل الظروف المتوترة بين البلدين، إذ كان ممكنا أن تتوتر العلاقات بينهما أكثر. ولما كان الأمر صادرا من خليفة الوقت، فقد ودعت المرحومة زوجها بكل سرور وسعادة. وجاء سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه لتوديع ابنه إلى المطار، وقال الدكتور حشمة الله أنه رضي الله عنه ظل ينظر إلى الطائرة بعد إقلاعها ويدعو ما لم تغب عن الأنظار. تقول المرحومة: عندما صارت الأوراق جاهزة بعد عام من الزواج وكنت موشكة على السفر، نصحني سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه بوجه خاص أن أمكث في بيت أم ناصر الذي وطأته أقدام المسيح الموعود عليه السلام بكثرة، وقد ألقى عليه السلام درسا أيضا في باحة هذه الدار. لقد لعبت السيدة أمة القدوس دورا بارزا في لم شمل سيدات الجماعة بعد ذهابها إلى قاديان، وتنظيم أمورهن ومواساة عائلات الدراويش وطمأنتهن. وقد بعثت كثير من زوجات الدراويش وبناتهم من قاديان رسائل إلي وذكرنا فيها ذلك. ألقى سيدنا الخليفة الرابع رحمه الله
أول خطبة بتاريخ 4 من مايو أيار عام 1984 على إثر وصوله إلى لندن، ودعا فيها أفراد الجماعة في العالم كله بكلمات المسيح الموعود عليه السلام: من أنصاري إلى الله؟ وأعلن برنامجا واسعا لنشر الإسلام، وقال بأننا بحاجة إلى مبنى واسع لتحقيق هذه الأهداف، وهناك تخطيط لبناء مركزين جديدين في أوروبا، أحدهما في بريطانيا وآخر في ألمانيا، وسيؤيد الله تعالى أموالا لهذا الغرض. فطلب حضرته من أفراد الجماعة أن يساهموا في هذا المشروع. كانت المرحومة أمة القدوس رئيسة للجنة إماء الله في الهند حين ذاك، فلبت لجنة إماء الله دعوة الخليفة بسخاء، فكتبت السيدة أمة القدوس في تقريرها إلى حضرته: لقد ساهمت لجنة إماء الله في الهند بفضل الله لهذا المشروع بسخاء، وقدمنا كل ما كان عندهن من النقود أو الحلي. وقد قدمت المرحومة حليها أيضا، وأرسلت الوعود من عضوات لجنة إماء الله في الهند إلى الخليفة الرابع رحمه الله. فذكر حضرته لجنة إماء الله في الهند في خطبته ليوم الجمعة بتاريخ 10 من أغسطس آب عام 1984: لقد وصلني تقرير عن لجنة إماء الله في قاديان، وكنت أنتظره في الحقيقة، لأنه عندما بدأت سلسلة التضحيات في مشروع التحريك الجديد وفقت عضوات لجنة إماء الله في قاديان للتضحية غير العادية. أما الآن فقد بقي عدد قليل من النساء هنالك، ومع ذلك كنت أنتظر هذا الخبر منهن، لأنه من حقهن أن يتقدمن في مجال التضحية ويرفعن اسم قاديان الآن أيضا مرة أخرى كما فعلن في ذلك الزمن. فأحمد الله تعالى على أنني تلقيت هذا التقرير الذي تقول رئيسة لجنة إماء الله في الهند إن عضوات لجنة إماء الله وناصرات الأحمدية في قاديان أملين وعودهن في مشروع بناء المراكز الجديدة، وأرسلنها إلى حضرتكم في 16 من حزيران يوليو. وأضافت قائلة إن خطب حضرتكم قد أنشأت في النساء هنا حرقة واضطرابا، فقدمنا بفضل الله تعالى كل ما كان عندهن، ولكن عطشهن لم يخمد بعد، بل لازلن يجدن في أنفسهن اضطرابا شديدا ليقدمن المزيد في سبيل الله. هذا ما كتبت المرحومة إلى الخليفة الرابع رحمه الله. وعندما زار حضرته قاديان في عام 1991 قال في أثناء زيارته: لا أستطيع أن أقول لجميع عضوات لجنة إماء الله في الهند، ولكني أستطيع القول عن عضوات اللجنة في قاديان إنهن ضربن أمثلة عديمة النظير في التضحية المالية. إن جماعة قاديان فقيرة، ولكنني رأيت دائما أنه كلما أطلق مشروع ساهمت فيه النساء والبنات في قاديان بكل حماس وإخلاص، لدرجة يخطر ببالي أحيانا أن أمنعهن من ذلك وأقول لهن إن هذا يفوق قدرتكن، والحق إنه تصيبني الفرحة المصحوبة بالقلق تجاههن، ثم أفكر إن الله الذي قدمنا التضحيات في سبيله هو أعلم كيف سيعطيهن أضعافا مضاعفة، والله تعالى سوف يملأ مستقبلهن بثروات الدين والدنيا. وقال رحمه الله بمناسبة أخرى: ذات مرة أطلقت مشروعا عن بناء مراكز جديدة، فقامت البنات الأحمديات بفتح صناديقهن الصغيرة التي كنا قد جمعنا فيها بعض النقود ودفعناها في سبيل الدين. ما أعظم ربنا وما أكثره منا، ففي بعض الأحيان إذا قدمت في سبيله الملايين أيضا بغير الحب والإخلاص يرفضها لأنه لا حقيقة لها أيضا، لكنه إذا قدم له مخلص فقير بحب ما ادخره من المبلغ فهو يتقبله بحب ومودة أكثر منه. فكما أن كنا تستلمن هدايا محبيكن وأحبائكن وتقبلنها أيضا، فلله أيضا أسلوب
للتقبيل، وأنني على يقين بأن الله قد قبل تلك الدراهم المعدودة حتما بهذا المعنى. هذا القول مقتبس من خطابه في لجنة في الجلسة هناك. إن سيدنا المصلح الموعود حين بعث المرحومة إلى قاديان نصحها أن توحد فروع لجنة إماء الله هناك، فقد صارت بعد انتقالها إلى قاديان عاجلا السكرتيرة العامة للجنة إماء الله في قاديان، ثم انتخبت رئيسة اللجنة في قاديان في عام 1955، ولاحقا انتخبت رئيسة اللجنة في الهند كلها في عام 1959. انتخبت سيدة أخرى لرئاسة اللجنة في قاديان، فظلت المرحومة تشغل منصب رئيسة اللجنة الوطنية في الهند حتى 1999، وبعده أيضا كانت عضوة شرف في اللجنة. في عهدها قامت بجولات في فروع اللجنة في الهند، ومدة خدمتها 46 سنة. ولقد واجهت في البداية مصاعب جمة في تنظيم اللجنة، كانت ترسل الرسائل ولا يصلها الرد، وبعدها كتبت عنوان الصاحب زادة ميرزا وسيم أحمد، ومن ثم وحدت فروع اللجنة تدريجا. ومن المشاكل التي واجهتها كثرة اللغات المحلية في الهند، حيث كانت تستلم الرسائل في لغات محلية فتطلب من الدعاة ترجمتها. ثم بدأت تخرج في جولات خارج قاديان بصحبة حضرة ميرزا وسيم أحمد، وبذلك قد نظمت الفروع التي كانت بأشد حاجة إلى المساعدة والتنظيم بعد انقسام البلد. تقول ابنتها أمة العليم: كانت والدة المرحومة قد شكلت فريقا لتلخيص الرسائل المرسلة إلى حضرة الخليفة الرابع، فكان الملخص يرسل إلى حضرته، وقد أبدى به إعجابا كبيرا. لقد خدمت المرحومة القرآن الكريم كثيرا، فقد علمت أكثر من 250 ابنة القرآن الكريم، فطالبات المدرسة كنا يأتين بعد في عدة فرق صباحا ثم ظهرا، والبنات اللائي كنا يتقدمن لامتحان البكالوريا يأتين إلى قاديان ل3 أشهر ويقمن بها فترة التوقف عن الدراسة. تقول ابنة المرحومة: إن والدتي كانت تعلمهن ترجمة القرآن الكريم صباحا وظهرا ومساء، فقد نظمت فروع لجنة إماء الله كثيرا، فقد علمت النساء العمل ببذل جهود حثيثة، كانت تنصحهن بالارتباط بنظام الخلافة من خلال سرد الأحداث والوقائع، ومن ثم كانت علاقة أولئك البنات تتقوى بالخلافة، وكانت صفتها المميزة هي الضيافة. تقول ابنتها: إنها دوما تعاونت مع أبي، حيث كان يعيش أوضاعا فقيرة جدا. في الغداء كان يطبخ في البيت مجروش مونغ فقط، ومن أجل الحليب واللبن كان والدي قد ربى جاموسا، وإذا جاء ضيف قدمت له والدتي ما تيسر من الطعام بدون تكلف، كما كانت تقدم له الشاي أو الشراب الحلو أيضا بحسب الطقس. ولاحقا حين تيسرت الأوضاع كانت تقدم للضيوف الطعام بحسب الإمكانية، وكان الناس يأتون إلى بيتنا كأنهم يأتون إلى بيتهم الخاص. كانت زوجة رائعة تساعد زوجها في كل الظروف وتقف معه في كل المشاكل، ولم تطلب منه شيئا قد، وكل ما أعطاها زوجها ميرزا وسيم أحمد عاشت به بكل سرور، وكان الله سبحانه وتعالى يبارك فيه كثيرا، وكانت تحب النظافة وكانت مدبرة. تقول ابنتها: حين توفي والدي ميرزا وسيم أحمد رأت أمي في الرؤيا أنها تستعد للسفر الأخير، ثم رأت سيدنا الخليفة الثالث يقول لها: لم تحصلي على الفيزا بعد، فعاشت بعدها بفضل الله تعالى طويلا.
حين مرض ميرزا وسيم أحمد في عام 2007 شفاه الله، وبعد التحسن رتب برنامج زيارة لفروع الجماعة في حيدر آباد، وأخذ معه زوجته أيضا. وهناك رأت المرحومة رؤيا منذرة فهمت منها كأنه الوقت الأخير لميرزا وسيم أحمد، رغم أنه كان يتمتع بصحة جيدة، فأصرت عليه أن يعود إلى قاديان، فمرض فور عودته إلى قاديان وتوفي هناك. كانت المرحومة قد فقدت بصرها وسمعها في أواخر حياتها، وكانت تسمع من خلال جهاز. مع ذلك قضت حياتها بكل سرور ولم تشتكي قط. كلما سألها أحد عن حالها قالت دوما الحمد لله. إثر صدور المشروع للتبرعات لبناء المراكز تبرعت بحليها فورا. كلما طلب الخليفة جمع تبرعات لأمر معين كان التبرع الأول في قاديان من ميرزا وسيم أحمد وزوجته. تقول ابنتها: عندما كنا نخطئ أثناء تلاوة القرآن الكريم وكانت والدتنا في غرفة أخرى كانت تصححنا من هناك، وكان يبدو كأنها حفظت القرآن الكريم كله مع أنها لم تكن حافظة، لكنه كان علق بقلبها لكثرة تلاوتها له. عندما كان ميرزا وسيم أحمد يعتكف في رمضان كانت ترسل مع طعامه طعاما إضافيا للمعتكفين الفقراء أيضا، وكذلك كانت ترسل الطعام للطلاب والمعلمين المقيمين في السكن الخاص لهم. وكانت تهتم بالناس كثيرا، حيث كانت تشارك أفراحهم وأحزانهم حتما مهما كانت صحتها معتلة. كان الناس في قاديان على درجات متفاوتة من السعة المالية، فكانت المرحومة تعلم البنات الفقيرات الخياطة، وعند زواج إحداهن كانت تعدها للعرس. كانت قد خلقت مجتمعا يعيش فيه الجميع معا. في ربوة قد بنت لجنة إماء الله في باكستان دار الضيافة باسم نزل مسرور في عام 2005، وهي بناية كبيرة تبرعت ب100,000 روبية باسم زوجها بدلا من أن تتبرع من قبل نفسها. ثم تقول ابنتها: بعد انقسام الهند، عندما كانت تعيش في روتنباغ لاهور ولاحقا في بيوت طينية في ربوة، كانت تقرأ على حضرة أم المؤمنين القرآن الكريم، وكذلك كانت أم المؤمنين تطلب أن تقرأ عليها إحداهن ملفوظات سيد المسيح الموعود عليه السلام، فكانت لوالدتي أيضا نصيب من ذلك. تقول ابنتها الصغيرة أمة الرؤوف: كان السيد شاه يقيم في بيت الرياضة، والسيد عطر دين في الغرفة التي ظهرت فيها آية القطرات الحمراء، والحافظ المحترم في الغرفة الكبيرة لحضرة أم المؤمنين، فكانوا 3، وانضم إليهم لاحقا بهاي عبد الرحيم أيضا. فكلما طبخت أمي في البيت أرسلت لهؤلاء أيضا، والنساء اللاتي كن يحضرن بيت الدعاء في موعد خاص لهن كن يأتين بعده إلى بيتنا بكل حرية واطمئنان، حيث لم يكن هناك جرس، بل كان البيت مفتوحا للجميع. وبعد وفاة والد ميرزا وسيم أحمد، حين عين الأستاذ إنعام غوري المحترم الناظر الأعلى، أبدت له أمي كامل الطاعة، وكلما كانت لها حاجة قدمت الطلب بأسلوب معين. فقد قدمت تبرع الوصية وتبرعات على أملاكها في حياتها، وكذلك كانت من المتبرعين في الدفتر الأول للتحريك الجديد. فكانت تنصح أولادها بأداء الصلاة في أول وقت لها، لأن أول ما سيحاسب به العبد صلاته،
فإذا كان هذا الحساب صحيحا فكل شيء صحيح. ثم تقول ابنتها: لقد كفلت والدتي كثيرا من البنات، قربتهن جيدا وعلمتهن القرآن الكريم وترجمته، ثم زوجتهن. في بيهار بايع شخص مع ابنته وكان شيخا هرما، فجاء بابنته إلى والدتي وقال لها: لا أعرف كم سأعيش، وإن إخوتها سيقتلونها بعدي، لذا أرجو أن تسكنيها عندك. وكان عمر البنت آنذاك 25 عاما، وفي هذا العمر علمتها والدتي القرآن الكريم أولا، ثم علمتها ترجمته أيضا، مع أنها كانت أمية ولا تعرف لغة أمي، ثم زوجتها. أيام الدروشة كانت الأوضاع الاقتصادية في قاديان صعبة جدا، وكانت والدتي عند زواج ابنة أي درويش تقدم لها حليها وتقول لها: يمكن أن تلبسيها قدر ما تريدين ثم أعيديها لي. ومن ثم كانت تقدم لغيرها من بنات الدراويش، وبذلك قد استفادت من حليها كثير من البنات، إذ كانت أوضاع الدراويش في أوائل أيام الدروشة غير جيدة. ولاحقا حين كبر الأولاد وخرجوا من هناك وبدأوا يكسبون المال، فكانوا يودعون عند والدتي ما يوفرون من المبالغ أمانة، لأنهم كانوا يرون بيوتهم غير محفوظة. وكانت والدتي تحفظ كل الأمانات في خزانة، وكانت لبعضهن مجوهرات ولبعضهن مبالغ نقدية، فقد رأيت عند أمي أمانات متنوعة كثيرة. وعندما كانت إحداهن تأتي لتستعيد أمانتها، كانت تطلب مني أن أحضر الأمانة من الجزء كذا من الخزانة. وعندما كانت تسلم لها الأمانة، تطلب منها أن تفتح الكيس أمامها أولا لتتأكد هل كل شيء موجود. وعندما كانت تقول إن الأمانة سالمة كاملة، تطمئن. كل الدراويش كانوا من العائلات الجيدة، لكن الفقر كان سائدا في ذلك الزمن. وكانت المرحومة ترى أن بناتهم إذا كن يتابعن الدراسة بعد تعليمهن الابتدائي فحسن، وإلا كانت تدعوهن إلى مكتبها في لجنة إماء الله وتستعين بهن في أعمال الجماعة، ذلك لكي لا يجلسن في بيوتهن عاطلات، إنما ينجزن أعمال لجنة إماء الله إلى أن يتزوجن. لم يكن لها مكتب خاص في البيت للقيام بأعمال لجنة إماء الله، وإنما اتخذت غرفة من بيتها مكتبا لإنجاز تلك الأعمال. وفي هذه الغرفة نفسها كانت بناتها يقمن بأعمال مدرستهن. كان بيتها مزدحما دوما، ولكنها كانت تنجز أعمالها كلها ببشاشة. كانت تقدم الضيافة مثل الشاي وغيره للفتيات اللواتي يأتين للمساعدتها في أعمال لجنة إماء الله. وإذا كان موعد الطعام فكانت تقدم لهن الطعام أيضا، وكانت تدرب هؤلاء البنات على ترتيب المائدة للطعام أيضا، وكانت تقول لهن: عليكن أن تتعلمن هذه الأمور من الآن لكي لا يرميكن أحد بالجهل عندما تذهبن إلى بيوت الشرفاء بعد الزواج. لهذه الدرجة كانت تعتني بهؤلاء الفتيات، وكثير منهن تزوجن بعد ذلك في بيوت الشرفاء، فلم يعانين أي مشكلة نتيجة هذه التربية التي تلقينها على يدها. لقد ذكرت عديد من السيدات هذا الأمر، وقلنا أنهن تلقين هذه التربية من المرحومة، وبسببها لم يصعب علينا التأقلم في بيوت أهل أزواجنا، كما كانت تخيط بيدها ثياب كثير من العرائس كجهاز لهن. وفي يوم العيد كانت تذهب بنفسها إلى بيوت أرامل الدراويش لتقديم هدايا العيد لهن. في معظم الأحيان
كان زوجها ميرزا وسيم أحمد يرافقها في هذه الزيارات، وإذا لم يكن موجودا فكانت تذهب وحدها إلى بيوتهن. ذات مرة قيل له إن فلانا قد بنى في ربوة بيتا فخما، فما كان من أمي المرحومة أن قالت: أما أنا فقد قلت لربي أمرا واحدا، هو أنني قد وجدت هنا في قاديان هذا البيت المبارك للعيش، وقد نزلت فيه بصفة زوجة لابن حضرة الخليفة الثاني، وهذا يكفينا، غير أني أسألك يا رب أن تعطيني بيتا عظيما في الجنة حتما. هذه هي عظمة العبد المؤمن وزهده في متع الدنيا. لقد كتبت المرحومة عن أبيها حضرة مير محمد إسماعيل: كنت من صغري نفيسة الطبع، لذلك كان حضرة المير لا يسمح لأحد سواي بالدخول في غرفته لتنظيفها. ما كنت أحرك أي شيء في غرفتي من كتب وأوراق وغيرها من مكانه، بل كنت أضعه في مكانه بالضبط بعد تنظيف المكان. وكان يقول أبي: لا يدخلن في غرفتي إلا أمة القدوس. كانت بعض البنات يتعلمن القرآن الكريم على يد حضرة عبد الرحمن جد. أما والدتي فكانت تسأل كل بنت تتجاوز امتحان الثانوية ما إذا كانت قد بدأت تعلم ترجمة معاني القرآن الكريم أم لا. وكل بنت تنجح في الثانوية كانت تأتي إلى أمنا وتبدأ في تعلم ترجمة القرآن الكريم. كانت أمي تدير 3 دروس في اليوم الواحد، وكانت تكمل تعليم ترجمة القرآن الكريم في 3 سنوات، وكانت تقوم في أثناء ذلك بشرح بعض الأمور الصرفية والنحوية. فقد كتبت لي كثير من الفتيات والسيدات بأن المرحومة كانت تعلمهن الفقه وغيره أيضا. كانت عندها رغبة عارمة ألا تذهب من قاديان أي بنت إلا وقد أكملت تعلم ترجمة القرآن الكريم على يدها. كانت شديدة الحرص على صلاة التهجد. عندما تدهورت صحتها أكثر في مرضها الأخير كانت توصي بأن توقظ من أجل التهجد. كانت تصوم ما دامت قادرة على ذلك. كانت تذهب بانتظام إلى المسجد من أجل صلاة التراويح في قاديان. كانت تصلي 5 صلوات في بيتها، ولكن في رمضان كانت تذهب إلى المسجد لأداء الصلوات. كانت تحب الخليفة حبا شديدا وتراسله بانتظام، وتقول ابنتها: إذا عبر الخليفة في جوابه لها عن رضاه لها فكانت تخبرنا بشوق شديد بأن الخليفة قد سر وعبر عن رضاه لي. في عام 1991 عندما ذهب حضرة الخليفة الرابع في جولة للهند قامت بتجهيز البيت وترتيب غرفته بيدها. كذلك عندما زرت أنا قاديان في 2005 قامت بنفسها بتجهيز غرفنا وترتيب أسرتنا وغير ذلك. كانت تقوم بكل عمل بإخلاص ووفاء شديدين. ومع أنني أصررت عليها أن طعامنا سيعد في مكان آخر، إلا أنها أصرت على إرسال وجبة أو طبق لنا من بيتها كل يوم، ثم ظلت ترسل لنا هذا الطعام وكانت تصنعه بعناية فائقة. تقول ابنتها: بعد وفاة أبي كانت أمي تدعو في صلاتها باكية بنفس الكلمات التي قالتها حضرة أما جان عند وفاة زوجها سيدنا المسيح الموعود عليه السلام، وهي: ربي إنه يتركنا ولكن لا تتركنا أنت، وإني موقنة بأن بل شاهدة على أن دعاءها هذا قد أجيب، لأننا حصلنا بعد ذلك على التأشيرات المتعددة مما سهل علينا السفر إليها، فلم تشعر بالوحدة والانفراد إذ كانت بناتها تزورها بكثرة، علما أن بناتها كلهن كن قد انتقلن بعد الزواج إلى باكستان من قاديان. يقول ابن المرحومة: كان معظم الضيوف يقيمون في دار المسيح عادة، وكانت أمنا تدربنا إذا بلغنا 10 أو 11 كيف نوصل الماء الساخن إلى غرف الضيوف. كانت حريصة على سد حاجات الضيوف. وكان لأبينا مياه وسيم أحمد علاقات بالمسؤولين الحكوميين، وكانت أمنا تعرف زوجاتهم على الجماعة،
ثم حافظت على علاقتها بهن فيما بعد أيضا. كان هناك سياسي كبير اسمه ستنام سينغ، وكان قد هاجر من باكستان إلى الهند عند انقسامها، وهو والد برتاب سينغ باجوة الذي هو عضو البرلمان حاليا. كانت زوجته أيضا تزور بيتنا بكثرة، بل كانت تترك أماناتها عند أمي. وذات مرة تركت أمانة عندها، ولما أرادت استردادها قالت لأمي: هل فتحتها ورأيتها للتأكد؟ فقالت أمي: إنها أمانتك أنت، فأنى لي أن أفتحها؟ يمكنك فتحها لترى أنها لا تزال على ما يرام. كانت أمي شديدة العناية بالفقراء. ذات مرة قامت بجولة لمنطقة أريسا مع أولادها كلهم، وزارت قرية أهلها فقراء جدا ولم يكن عندها شيء لتعطيهم، فأخذت منا كل ثيابنا الزائدة عن حاجتنا ووزعتها على هؤلاء الفقراء ليستروا بها أبدانهم إذا كانوا فقراء مدقعين. ثم يقول ابنها أيضا: كان المصحف الذي كانت أمنا تعلم منه الأولاد القرآن يشتمل على ترجمة حضرة مير محمد إسحاق للقرآن الكريم، وكانت حضرة أما جان حرم المسيح الموعود عليه السلام قد أهدته لأمي. ويقول السيد إبراهيم منيب زوج بنتها: ظلت المرحومة مقيمة في قاديان بعد وفاة ميا وسيم أحمد إلى 10 سنوات، وعندما مرضت مرضا شديدا جاءت بها بناتها إلى ربوة. أما قبل ذلك فكانت تأشيرتها تمدد بفضل الله تعالى، ولكنها كانت تقول دوما: لن أبقى خارج قاديان لمدة طويلة، وما لم يسمح لي الخليفة فلن أبقى خارجها أكثر من 4 أشهر. وعندما كتبت لي بهذا الشأن قلت لها: يمكنك أن تبقي في ربوة ما شئت، ويمكنك تمديد التأشيرة كما تشائين. وبعد إذني لها ذهبت إلى ربوة ومكثت هنالك لفترة. عند انتقالها إلى قاديان لأول مرة كان حضرة المصلح الموعود نصحها قائلا: لا تذهبي إلى الأسواق في قاديان، لأن أهلها قد سبوا وشتموا المسيح الموعود عليه السلام. قد عملت بقوله بحرص شديد، حيث لم تخرج إلى أسواق قاديان قط، بل ظلت تذهب إلى أمرتسر للتسوق لمدة 70 سنة، رغم أن الأوضاع كانت قد تحسنت، وكان الناس قد بدأوا يعاملون الأحمديين باحترام، وشرع كثير من الناس يحضرون الجلسة في قاديان، وكان كثير من الأحمديين من باكستان يحضرونها، بمن فيهم أفراد عائلة المسيح الموعود عليه السلام أيضا. ويتابع السيد إبراهيم منيب أيضا: ذات مرة أثار أهل قاديان معارضة شديدة ضد الجماعة. أقول إن هذه الواقعة لم تسجل في أوراقي كاملة، لذا أتركها. وكتبت حفيدة المرحومة: كان الصغار في قاديان ينادونها جدة، وكانت تعاملهم كلهم كالجدة بمحبة وشفقة. وتقول هذه الحفيدة أيضا: ذات يوم كانت جدتي تأخذ قسطا من الراحة لشدة ضعفها، وفي المساء جاءت لزيارتها سيدتان من مكان بعيد، لم يكن بيتها كبير، فقلت لهما أنها تستريح الآن، فتركتا رسالة دعاء ورجعتا. وعندما استيقظت جدتي أخبرتها أن سيدتين جاءتا لزيارتها، فلم تلبث أن طلبت رسالتهما وقرأتها، ثم اتصلت بالهاتف بأحد وأمرته بتحقيق ما طلبته في الرسالة. ثم نصحتني جدتي وقالت: كان الناس يأتون إلى جدك بمحبة من أماكن نائية جدا، فكان لا يسمح لهم بالعودة هكذا،
فعليك أن تستقبل الضيوف وتجلسيهم بحفاوة وإكرام. كان عليك أن تخبريني بمجيئهما. كان أسلوب نصيحة جدتي رائعا جدا بحيث أنه لا يزال محفورا في ذاكرتي. وكتب حفيد المرحومة سيد حاشر: قلت لها إنني سوف أكون داعية فأسدي لي نصيحة، علما أن سيد حاشر يدرس في الجامعة الأحمدية بكندا. فقالت لي: إنك تسمع النصائح من حضرة الخليفة، فلا حاجة أن أسدي لك نصيحة، عليك أن تستمع إلى ما يقول حضرته واعمل به. ثم قالت لي أيضا: عليك أيضا أن تدعو دائما: ربي كل شيء خادمك، ربي فاحفظني وانصرني وارحمني. ثم كانت توصيني عبر الهاتف أيضا بالوفاء بعهد الوقف والعيش بصفتي سلطانا نصيرا للخلافة. وحضر جنازتها العديد من غير المسلمين وذكروها بإخلاص كبير، ومنهم السيد فتح جنگ سينغ العضو السابق في البرلمان الذي قال أن طفولتنا مرت بين يديها في بيتها. وكان قد ذهب أيضا لاستقبال الميت إلى واغاه الحد بين الهند وباكستان. يقول: إنني دفنت والدتي للمرة الثانية. عندما كنا صغارا كنا نذهب إلى منزلها وكانت تطعمنا وتسقينا. وتقول حفيدتها ابنة ابنتها السيدة مالة: كانت المرحومة قدوة لنا في حب الخلافة والطاعة لها. إنني منذ وفاتها تلقيت مئات الاتصالات للتعزية بها، وكان الجميع يمدحها. ثم ذهبت إلى قاديان وأقامت بها لبعض الوقت، وتقول: إنني رأيت كم يحبها أهل قاديان وكم تحب هي أهل قاديان. ثم تقول: كتبت المرحومة في عام 2008: عندما كنت سأذهب إلى قاديان ولكن لم أتمكن من الذهاب وتأجلت الزيارة بسبب الظروف الأمنية وعدت من دلهي، فكانت هي حزينة جدا وقالت: لا أدري هل سأتمكن من لقاء الخليفة أم لا. السيد عابد خان يعيش هنا وهو زوج حفيدتها ابنة ابنتها. يقول: علمتنا المرحومة من خلال مثلها العالي كيفية الإيفاء بالعهد. لقد كانت لينة مرنة للغاية، ولكنني رأيتها ذات مرة تتحدث بقسوة حين كانت فتاة من قاديان ستتزوج، فمرضت المرحومة في ذلك اليوم. وكانت تعاني من صداع شديد، فلما رأت حفيدتها مرضها قالت لها: يمكنك أن تعتذري ولا تحضري العرس، خذي راحة اليوم. فقالت: بالتأكيد سأحضر العرس، فإنك لا تعلمين ما نسبتي إلى أهل قاديان. ثم تقول السيدة عقيلة عفت زوجة الدكتور بشير أحمد ناصر درويش قاديان: كانت المرحومة دائما ترشد زوجات الدراويش وبناتهم ضمن تنظيمي ناصرات الأحمدية ولجنة إماء الله. كانت ماهرة في أداء الأمور الإدارية بشكل جيد للغاية، وفي أثناء العمل معها كان المرء يشعر بحبها وعطفها ودعمها وشرفها واحترامها. كانت تريد نقل جميع الأعمال والمسؤوليات إلى الجيل القادم. لقد كانت إنسانة واثقة من نفسها ومنظمة، كل ما فعلته كانت في عملها نظافة. علمتنا القرآن الكريم بالترجمة كما علمتنا الفقه أيضا. فتيات الجماعة اللواتي تعلمن على يدها انتشرن في كل مكان وهن يخدمن الجماعة.
ثم تقول السيدة بشرى مباركة من حيدر آباد دكن: كانت تربطنا بها علاقة عائلية وطيدة، فكانت في مناسبة الجلسة تسهر حتى منتصف الليل من أجل الاهتمام بالضيوف، وكانت تهتم بطعام الضيوف وشرابهم وراحتهم، وكانت تقول: إنهم ليسوا ضيوفنا بل هم ضيوف المسيح الموعود عليه السلام، ويجب الاهتمام بهم. فكانت تفحص كل شيء صغير. وكذلك تقول السيدة ساجدة تنوير زوجة السيد خالد إله الدين: كانت بمنزلة أم للجنة إماء الله في الهند. كما تعلم الأم طفلها الرضيع جميع آداب الحياة عن طريق الإمساك بإصبعه، كذلك اهتمت المرحومة بتعليمنا وتدريبنا من كل جانب وفي كل لحظة، الأمر الذي سنكون نحن وأجيالنا ممتنين لها دائما. قد وصلتني رسائل لا حصر لها من نساء قاديان ومن جميع النساء اللاتي كن على صلة بها بأي شكل من الأشكال. وبالمثل فقد كتب أحفاد سكان قاديان القدامى أيضا أنها ربتهم مثل الأم، وكذلك ذكر أولادها ارتباطها بالخلافة كما ذكرت، وقد كتبت عن ذلك نساء أخريات أيضا. وكما كانت نموذجا للولاء للخليفة الثاني رضي الله عنه، استمرت تلك العلاقة بالتواضع والوفاء التام، واستمرت في نفس العلاقة معي أيضا. ومثال ذلك أنها هنا أيضا قابلتني بأدب واحترام كبيرين. لقد زرت قاديان عام 2005، حاولت القيام بحسن الضيافة وباهتمام، ثم كانت تسعد للغاية في كل لقاء، وكان ذلك ظاهرا على وجهها. وفي عام 2005 عند عودتي جاءت من قاديان إلى دلهي على الرغم من اعتلال صحتها. نسأل الله تعالى أن يرفع درجاتها ويوفق أولادها لمواصلة أعمالها الصالحة والمحبة التي أظهرتها لأهل قاديان. وفقهم الله أن يعيشوا بنفس المحبة لبعضهم البعض. والآن لم يعد في قاديان أي شخص له قرابة مباشرة لعائلة المسيح الموعود عليه السلام. نسأل الله تعالى أن يجعل هناك ظروف يتمكن أحد من الذهاب إليها. رفع الله درجات المرحومة. هناك جنازة حاضرة. هل جاءت الجنازة؟ وهي للسيد محمد أرشد أحمدي من المملكة المتحدة. توفي مؤخرا عن عمر يناهز 71 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وهو ابن يوسف أحمدي الذي بايع المسيح الموعود عليه السلام في نيروبي. كان المرحوم ابنه أو حفيده، المهم بايع يوسف أحمدي المسيح الموعود عليه السلام، وكان المرحوم من جيله. جاء إلى المملكة المتحدة من نيروبي في سن 15. كان متزوجا من أمة البصير، وهي ابنة حضرة خليفة صلاح الدين وحفيدة الدكتور خليفة رشيد الدين الصحابي للمسيح الموعود عليه السلام. وبفضل الله كان المرحوم منخرطا في نظام الوصية، وترك وراءه ولدين وبنتا إلى جانب زوجته. كانت له علاقة قوية بالجماعة أينما أقام. استمر في خدمة الجماعة في مناصب مختلفة. عمل في مجلس خدام الأحمدية كمهتمم، وخدم الجماعة كسكرتير وطني للنشر في بريطانيا العظمى لأكثر من 20 عاما. لقد كان شخصا واسع المعرفة. وعندما ألف سلمان رشدي كتابا مسيئا إلى الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم، ألف المرحوم كتابا يرد عليه بأمر من الخليفة الرابع رحمه الله وفي ضوء تعليماته. وكان ملتزما بصلاة الجماعة، واتخذ مسكنه بالقرب من إسلام أباد بغرض المجيء إلى هنا والصلاة منذ أن انتقلنا إلى هنا. وكان يحب النبي صلى الله عليه وسلم والمسيح الموعود عليه السلام، وكان مواظبا على تلاوة القرآن الكريم. كان الفقيد مولعا بالتبليغ ويدفع التبرعات بانتظام،
ويلتقي الناس بالحب والمودة. كان إنسانا مخلصا شديد الإخلاص للخلافة. قال عنه حضرة الخليفة الرابع رحمه الله ذات مرة: لقد وجدت دائما السيد أرشد أحمدي مطيعا قلما وجد نظيره. كل ما قلته له قبله على الفور، ولذلك هناك قيمة كبيرة في قلبي له ولجميع أفراد الأسرة بسببه. وفي الواقع استمرت هذه الطاعة مع الخلافة فيما بعد أيضا، وقد رأيته أنا أيضا متواضعا ومخلصا للخلافة. لقد أعطى دائما الأولوية لشرف الجماعة وعزها. نسأل الله تعالى أن يعامله بالرحمة والمغفرة، وأن يديم حسناته في أبنائه. ولديه ابن وقف حياته لخدمة الدين. هناك جنازة الغائب أيضا، وهي للسيد أحمد جمال الذي هو أمريكي من أصل أفريقي. عاش في أمريكا وتوفي مؤخرا عن عمر يناهز 92. إنا لله وإنا إليه راجعون. ولد عام 1930، وفي عام 1951 بايع على يد المصلح الموعودي رضي الله عنه. وفي الخمسينيات والستينيات تمكن المتوفى من التبرع بالمال لمسجد صادق في شيكاغو. كان يتمتع بشخصية متواضعة للغاية، وكان يكن الكثير من الحب والولاء للجماعة والخلافة. وركب صحنا هوائيا في المنزل أولا لمتابعة MTA، ثم كان يتابعه لاحقا عن الإنترنت. كان يستمع إلى خطب بانتظام باهتمام كبير، وكان يتحدث عن الخطبة مع من يقابله. لم يكن يستمع فقط، بل كان يكتب نكاتها ويتحدث عنها مع الناس. وكان الفقيد يسكن على مسافة 90 ميلا من المسجد، ورغم كبر سنه وسوء حالته الصحية كان يأتي إلى المسجد بالصلاة الجمعة بانتظام. كان يدفع التبرعات بشكل منتظم، لم يحتاج إلى التذكير قط. اشترك في التضحيات المالية الأخرى بحماس. وله ابنة ولكنها ليست من الجماعة. نسأل الله له المغفرة والرحمة، وأن يتقبل دعواته في حق ابنته، وأن يرزقها أيضا قبول الأحمدية. والآن توجد جنازة واحدة حاضرة واثنتان غائبتان. بعد صلاة الجمعة سأصلي عليهم جميعا. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.